صباح الخير، ازيكم يا جماعه؟ النهارده جاي اتكلم معاكم عن الكورس اللي انا بدرسه هنا في الجامعه وعن الجامعه اللي انا فيها. فلقيت اجمل حاجه ممكن اعملها معاكم ان انا اصور لكم الفيديو دوت من قلب الجامعه، واعمل لكم كمان فلوج في الجامعه واوريكم الجامعه عامله ازاي من جوه وايه الحاجات دي. وبالمناسبه مع انتهاء الكورس بتاعي اساسا الاساتذه طلبوا ان انا اعمل فيديو يوثق يعني الحاجات بتاعت الجامعه. بس خلونا ندخل ونشوف الجامعه عامله ازاي ونحكي كمان انا بدرس ايه في الجامعه ديت. ويلا تابعوا الفلوج بقى لحد الاخر. ده كده يا شباب المدخل بتاع الجامعة، وادي علم ويلز اهو، وده حتى الريسبشن شغال 24 ساعة عشان لو في حاجة عاجلة وكده مش في ساعة العمل. طب يا جماعة، ده أول مبنى حابب أوريه لكم كده في أول الفيديو، لأن ده هو اللي أنا درست فيه أول سنة. ولو لاحظتوا هتلاقوا كده الاسم كمان بتاع المبنى مكتوب بالويلش فوق. هنا بقى يا جماعة هتلاقوا في كل دور في كل مبنى في كده كيتشن، مطبخ صغير، في كاتل وفي كوبايات وحاجات عشان وقت البريك تقدر تطلع كده فسحة كده صغيرة وتعمل شاي أو قهوة أو أي حاجة عايز تشربها يعني. انت كده بقى بتدخل على المكان بتاع المحاضرة اللي بناخد فيه المحاضرات والليكتشرز وكده. دولت الطلبة المفروض معايا صحابي يعني. بص بقى ايه، لما تيجي تدخل جوه هتلاقي العدد مش ضخم يعني، هتلاقي عدد عادي والترابيزات محطوطة وكل ترابيزة لوحدها. الشاشات اللي هناك ديت بيعملوا زي بريزنتيشن عليها. المفروض الأستاذ بيكون واقف هناك كده عند الشاشات اللي هناك دي الصغيرة، وبس الفصل كده صغير محندق زي ما انتوا شايفين. تعالوا نروح بقى ايه للمكان التاني. برضو احنا احنا اوقات ايه بناخد برضو محاضرات في المكان التاني ده في القاعة التانية دي. لما ايه اوقات يعني يقسمونا، مع ان احنا اساسا كلنا حوالي 14 واحد ولا حاجة، بس بيقسمونا اوقات ويقولوا انتوا كده كتير مش عارف كتير ايه، بس المهم يعني. في بقى المكتب دوت هو شغلانتهم ان هم يساعدوا اي مشكلة معاك في السكن، في المحاضرات، في الغياب، الشهادة، في الفيزا، محتاج شغل، محتاج اي مشكلة تيجي وتطلب منهم، وهم يعني شغلانتهم ان هم يساعدوا يعني ويحلوا. بقى يا جماعة اسمه ايبرس. المبنى ده من اجمل المباني اللي في الجامعة، حديث كده، ومن جوه كمان في كافيه تقدر تطلع وقت البريك برضو تروح هناك تاكل يعني او تشرب قهوة او اي حاجة وتفصل يعني ايه بين المحاضرات. المهم يا جماعة انا عايزكم بس تشتركوا في القناة، تعملوا كده سبسكرايب بسرعة ولايك على الفيديو عشان عايزين نكمل 50,000 مشترك في القناة بسرعة ان شاء الله، عشان اعمل لكم فيديوهات احسن بكتير وكمان معلومات اكتر. جينا للسبورت سنتر، اهم نقطة او مكان بالنسبة لي في الجامعة كله، لان فيها حمام سباحة وفيها صالة جيم وفيها حاجات كتير يعني، صح مش فاكرها كلها. ده بقى ملعب كرة القدم، وكمان هتلاقوا جنب ملعب كرة القدم في صالة كده مغطاة، مش عارف الناس بتعمل فيها ايه، بس برضو ايه حاجة يعني تبع السبورتس وكده. بس المهم المكان دوت من اهم الاماكن، وتقدر تستخدم الحمام السباحة والاماكن دي لو انت قاعد في السكن بتاع الجامعة، بتقدر تستخدمها مجانا، بتدخل بس بالكارنيه بتاعك بتاع الجامعة. دلوقتي احنا هنطلع فوق بقى على السلالم ديت علشان نشوف المكتبة والارت سنتر، واهم حاجة كمان الستودنت يونيون. بصوا بقى يا جماعة، شايفين المبنى والساحة اللي قدامي ديت؟ هي يعتبر اشهر مكان هتلاقوها دايما صورة بتاعة الصفحة بتاعة الجامعة. المهم عشان ابسط لكم بقى الكلام النهاردة، بصوا من الساحة اللي انا واقف فيها دي في 3 مباني، تمام؟ 1 2 3. اول واحد هناك ده المبنى بتاع الستودنت يونيون، تمام، اللي هو بتروح تشترك فيه في الانشطة والسوسايتيز والحاجات دي، بدخل لكم في تفاصيل فيها اكتر يعني. ده المبنى بتاع الستودنت يونيون. المبنى اللي قصادي ده بقى ده المبنى بتاع الارت سنتر. الارت سنتر ده فيه سينما من جوه، وطبعا تذاكر مخفضه للطلاب، بيكون فيه كمان ايفنتس وكده. المبنى الاخير بقى اللي هناك ده هو المكتبه، ويعتبر هو اهم مكان فعلا علشان هي مفتوحه 24 ساعه و7 ايام في الاسبوع. ينفع طبعا ايه تستلف كتب، تستعير كتب وحاجات من ديت، والدنيا يعني ايه كويسه، ودايما مفتوحه، والنت فيها ما شاء الله سريع جدا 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 يعني. انا بروح ايه بعمل ابلود للفيديوهات بتاعتي هناك. في بقى ايه وانت في المكتبه هتلاقي الفيو بتاع البحر الجميل ده، يعني تعمل دماغ حرفيا. شايفين؟ تقعد فوق تذاكر فوق وتشوف الايه الفيو كده من فوق بتاع البحر الجميل. طب خلونا بقى يا جماعه ندخل كده المكتبه من جوه ونشوفها مع بعض عامله ازاي. في كمان هنا هتلاقي مكنه بتشتري منها مثلا مشروبات ساقعه او تعمل قهوه وكده، وفي مكنه تانية بتاعت ميه مجانا، بس ما تنساش تجيب ازازه بلاستيك بتاعتك، يا اما تدفع 2 باوند عشان تشتري ازازه تانية. في بقى كمان الموضوع بتاع التصوير، طبعا اي طالب بيحتاج يصور
اوراق وحاجات من ديت. فهنا بالكارنيه بتاعك بتاع الجامعه بتقدر تيجي وتصور هنا، وكمان بيكون بسعر مخفض جدا. هنا بقى كمان الحاجات الجميله جدا، هتلاقي في اوض كده ديت تنفع تحجزها انت مع صحابك وتقعدوا فيها لوحدكم وتدرسوا فيها مع بعض او تخلصوا بروجكت سوا. حاجه بقى وانت قاعد كده شغال تقدر تقعد وتبص على البحر من وانت شغال وبتدرس كده، يعني مفيش اجمل من كده الصراحه. طب يلا بينا بقى نطلع لاخر دور في المكتبه، الدور الثالث. الدور دوت يعتبر اهدى مكان في المكتبه كلها، وبرضه اكتر مكان مليان كتب كتيره جدا ملهاش نهايه زي ما انتم شايفين. بس المكان دوت برضه بينفع تيجي وتقعد فيه، وبرضه بتشوف البحر والدنيا يعني ايه بتكون كويسه برضه. عندكم بقى الريسبشن بتاع المكتبه ده مكان مهم جدا. اول ما بتيجوا اول يوم هنا في الجامعه وتوصلوا الجامعه بالسلامه ان شاء الله، بتيجوا هنا وتسالوه ان هو يعمل لكم الاي دي، الكارنيه بتاعكم بتاع الجامعه، بتبعتوا له الصوره ويعمل لكم الاي دي، وده اللي بتستخدموه عشان السكن وتدخلوا اي مبنى وكل مكان يعني هنا. What else do you do here or do you offer? So we offer any technical support. That's over on the far desk. Anything that is library side is here, so you can help out with books. And we offer a range of computers, and that's about it really. If you have any issues with Blackboard, there's a separate team for that. If you have something like a problem with your computer, then like a virus, that we've got our IT services that's over here. We come here, anything related to books, come here. Okay, thank you very much. Yeah. نيجي بقى يا جماعة الأبر سويس آرت سنتر. تمام، ندخل من جوه ونشوف. هتلاقوا اول ما تدخلوا تحسوا المكان دوت عامل زي متحف كده، وحاطين حاجات كده زي بتاعه المتاحف يعني. المهم تعالوا نشوف باقي الايه المكان. هتلاقوا لما تيجوا تطلعوا فوق كده هتلاقوا فيه ايه كذا قسم. من ضمن الاقسام ديت زي متحف بتاع سوفينيرز تقدر تشتري منه تحف وحاجات من ديت. وجنب المحل ده الصغير ده هتلاقوا فيه سينما. السينما ديت خاصة بينا هنا في الجامعة، وانت كطالب بتقدر تيجي بالاي دي بتاعك بتاع الجامعة وتاخد تذاكر مخفضة جدا. يعني هتلاقي الفيلم مثلا بحوالي 4 باوند او 5 باوند او تقريبا ارخص يعني. تعالوا ندخل بقى على الايه المبنى اللي هو بتاع الدلع بتاع الستودنت يونيون. تمام، ده المبنى اللي يعتبر يا جماعه اللي هيسليك على فكره هنا خلال الفتره بتاعتك بتاعه الدراسه. في الستودنت يونيون هتلاقوا دوت التفاصيل بتاعه الناس اللي ماسكين الستودنت يونيون وكده، وده المكتب بتاعهم الريسبشن. هنا بتيجي وتقول لهم مثلا انا بحب السباحه، فهم يقولوا لك انت السوسايتي ديت هي اللي مناسبه ليك. بتحب مثلا رياضه كذا او عايز تعمل كذا، بتحب الموسيقى، بتحب حتى انت مسلم مثلا، هيقول لك خلاص تعالى ادخل في السوسايتي بتاعه المسلمين. فهيقولوا لك على ايه، على كل حاجه يعني تناسبك. تمام، في هنا بقى في المبنى في اوض كتيره جدا، اما مثلا المين روم ديت هي المكان اللي بيحصل فيه دايما الحفلات ايفنتات وكده. هنا الاوضه التانية دي بكيتشن روم بتاعت قاعده يعني عامله زي كافيه كده، ينفع تيجي فيها انت واصحابك، وهي دايما او اغلب الوقت اساسا بشوفها كده فاضيه. ده هنا المطعم بقى بتاع المبنى ده. المطعم دوت بيعمل بيتزا وبيعمل اكلات كده سريعه يعني، والدنيا بتكون فيه كويسه شويه. في كمان ترابيزات بقى بلياردو وبينج وكده. بعدين دوت في زي سوبر ماركت يعني، علشان لو انت ايه مستبعد انك تنزل التاون السنتر فتقدر تيجي هنا وتشتري الحاجات السريعه اللي انت محتاجها، مثلا كابلات او اكلات سريعه او معلبات او كده. السعر بيكون يعني اغلى شويه من تحت، بس ايه لو انت مستعجل فهتكون حاجه مناسبه بالنسبه لك انك تيجي وتشتري هنا الحاجات اللي انت محتاجها يعني. وكمان في سويتشيرتات عليها اللوجو بتاع الجامعه اللي هو بتاعت ابر سويس. تعالوا نشوف بكام. تقريبا ب25 باوند تقريبا. يعني غالي شويه يعتبر، بس عشان لوجو الجامعه. شايفين المبنى ده مهم جدا اللي هو بتاع الستودنت ويلكم سنتر. ده برضو بتاع الاهتمام النفسي وكده. لو انت حتى عندك مشكله مثلا في الفلوس، مشكله في السكن، مشكله نفسيه، حد مضايقك بتاع، تعرضت حتى لمضايقه، بالذات البنات اللي لو اتعرضوا مثلا لمضايقه من شباب او ابتزاز او اي حاجه من الحاجات دي، المهم يعني تعالى هنا واشتكيهم، وهم هنا بيساعدوا جدا يعني. بالنسبه بقى للتخصص يا جماعه اللي انا عامل عنه الفيديو دوت، وحبيت ان انا اعمل الموضوع كفلوج يعني جوه الجامعه عشان يبقى حاجه تبع حاجه. المهم انا حبيت اختار تخصص يعني يكون هو مكمل معايا لبعدين. انا مثلا لقيت نفسي في موضوع السباحه، ولقيت نفسي في موضوع الميديا، ولقيت نفسي في موضوع الطب وكده، وكل حاجه منهم هتجيب لي مثلا شغل كويس او كارير كويس. بس لقيت ان كل ده مع بعض صعب جدا، وصعب تركز في كل ده وتدي نتيجه كويسه. فقررت ان انا استقر مع تخصص واحد، وهو الميديا اللي انا خدت فيها شوط، وان انا اكمل في حاجه قريبه ليها
فيها وتساعدني ان انا اكمل في موضوع الميديا، لان حاجه بحبها وانا بحب السفر وبحب الافاده بتاعه المعلومات، وبالنسبه لي كمان هوايه، وكمان تقدر كمان بعدين تجيب لك مرتب كويس يعني لو انت حابب المجال دوت وهويه وبتمارسه كويس. قلت طيب ليه طيب يا ادم ما تدرسش حاجه تبع الميديا، واتقبلت الحمد لله في تخصص فيلم ميكنج. ممكن من الحاجات اللي ساعدتني ان انا اتقبل في التخصص دوت هو وجود عندي شانل على اليوتيوب، وان انا اوريدي بعمل محتوى وكده. يعني هنلاقي مثلا الناس يوتيوبرز كتير على اليوتيوب ماشي اصحاب محتوى جميل جدا، بس مش كل الناس بتقدمه بروفيشنال جميل يعني وحاجه كامله. طيب يا ادم انت عندك محتوى كويس وبتحب المحتوى دوت وهوايتك وكمان يعتبر شغلك، طب انت ليه ما تعملوش بروفيشنال وتبقى بتدرس وبتشتغل تكسب فلوس وبتعمل ده كله هوايتك في حاجه واحده بس في طريق واحد؟ وطبعا انا مؤمن جدا ان انت كل ما تركز مع مجال واحد بس انت هتقدر تدي اكتر وهتقدر تبدع اكتر، لان انت خلاص مش مشتت يعني. لكن انا في الاول اللي هو طب انا مثلا كنت بذاكر شويه فاحس ان انا مقصر في اليوتيوب، فاعمل شويه في اليوتيوب فاحس ان انا مقصر في الطب، فاهمين؟ حاجات من دي كتير. حتى مثلا لما انت كواحد مثلا تتخرج وتبدا تشتغل، طب هترجع مثلا من الشيفت هتلاقي وقت اليوتيوب هتلاقي وقت الكذا، فلقيت ان انا الصراحه ابقى مشتت جدا. وحتى أنا لو قدرت افضل مكمل محافظ على النظام وان انا بعمل محتوى وبين الاثنين بالانس، بس حتى لو حبيت بعدين ان انا اتجوز ويبقى عندي اسره وكده هلاقي ان الموضوع صعب جدا وان انا يكون عندي وقت لكل الحاجات اللي انا فيها دي. فاديت قرار، بس يا جماعه القرار دوت كان من اصعب القرارات اللي انا اخدتها في حياتي، وهو ان انا يعني اسيب مجال كبير زي الطب وهو اساسا كان تخصص حلمي. تخصص الطب يا جماعه كان هو حلمي وحلمي ان انا ادرس العلاج الطبيعي وان انا اكون دكتور والحاجات دي كلها. فحته ان انا اخد قرار كبير زي دوت الصراحه كان موضوع صعب جدا، بس انا يعني انا حد عملي شويه، انا بشوف الدنيا واخداني لايه وايه الاحسن ليا والافيد ليا وبتبعه. فانا لقيت ان دوت هيكون احسن ليا عمليا وحتى ممكن يكون ماديا، مع ان مرتب الدكاتره والحاجات دي بيكون احسن كبدايه من كواحد صانع مثلا افلام اللي هو فيلم ميكر وكده لما اتخرج، او مثلا دايركتور او كده. بس بعدين لما تقدر تبدع في المجال دوت هتقدر تعمل احسن فلوس. والموضوع دوت مش من فيلم ميكنج بس، لا الموضوع دوت لكل التخصصات يعتبر. لما تدخل اي تخصص حتى لو وحش شويه زي ما الناس بتشوفه يعني في الوطن العربي ان هو وحش، بس انت حبه وعارف طريقك فيه وهتقدر تبدع فيه، لو دخلته حرفيا ممكن تعمل فلوس احسن من الدكتور ومن المهندس، مع احترام لكل المهن سواء دكتور او مهندس او اقلها او اعلاها او كده. انا عندي كل التخصصات ديت هي ايه رتبه واحده. فالقرار ده كان صعب جدا، بس الصراحه انا مبسوط جدا وكفايه ان انا مستريح نفسيا وحاسس ان انا مش مشتت، حاسس ان انا حياتي خلاص بقت ماشيه في طريق واحد بعد ما اخدت القرار دوت، وان انا خلاص مش عندي اللي هو كذا طريق اتبعه وامشي فيه واقول دوت احسن ودوت اوحش ومقصر في ده وعامل في ده. لا، هي دراستك هي شغلك هي مذاكرتك هي فلوسك هي هوايتك هي كل حاجه. فصراحه حاسس دوت يعني احسن قرار اخدته في حياتي يعني الحمد لله. انا عايزكم تقولوا لي تحت في التعليقات ايه رايكم في القرار بتاعي ده، وايه رايكم في التخصص بتاعي اللي هو فيلم ميكنج، وتقولوا لي انتوا لو مكاني هتاخدوا نفس القرار دوت ولا لا. يعني ايه رايكم في التخصص ده عموما او تعرفوا عنه ايه. انا مش بدرس حاجات تبع الميديا وحاجات عامه خالص مثلا، لا انا محدد الكورس بتاعي باسم فيلم ميكنج بس. بالمناسبه يا جماعه لازم تتابعوا الفيديو الجاي علشان انا هتكلم على حاجات كتيره اللي هي تخص نظام الدراسه هنا في بريطانيا، وهشرح يعني في الفيديوهات الجايه ان شاء الله حاجات كتيره عن الدراسه في بريطانيا عشان تعرفوا ازاي انا اساسا بدات الكورس وايه شروط القبول والحاجات دي هنا. لان القبول في بريطانيا صراحه من اصعب الدول عشان الدراسه فيها يعني تاني اقوى بلد في الدراسه في العالم بعد امريكا. فالقبول هنا صعب شويتين، مش زي مثلا اي كان تاني زي تركيا مثلا او المانيا او بولندا زي الدول اللي انا عملت لكم عنها فيديوهات. وانا اساسا لسه متخرج من السنه التحضيريه، فهعرفكم ايه السنه التحضيريه ديت وايه شروط القبول فيها. كمان من الحاجات اللي هتصدمكم ان الدراسه هنا في بريطانيا 3 سنين بس. ففي معلومات ضخمه جدا عن موضوع الدراسه هنا في بريطانيا لان هي غير اي بلد انا اتكلمت عنها. فلازم تشترك يعني في القناه وتعمل لايك للفيديو ده علشان يوصل لك الفيديو الجاي، ويا سلام لو تعمل يعني تفعيل الاشعارات ده. في اوقات بنشر فيديو في ناس ما بتشوفوش يعني وما بتلحقش تستفاد بيه، فالفيديوهات الجايه لازم تتابعها اول باول وبالترتيب، وتبعت الفيديو ده كمان للناس صحابك لو انت عايزهم كمان يستفادوا زيك وكده. واكتبوا لي تحت في التعليقات ايه اهم النقط اللي انتوا عايزين تعرفوها عن الدراسه في بريطانيا والفيزا والحاجات دي، لان الموضوع كبير جدا وانا بقرا تعليقاتكم وبكتبها يعني في ملحوظات عندي عشان ارتب الفيديوهات الجايه. فتعليقاتكم مهمه وبقراها كلها يعني. وبرده لو عايز يعني تشوف ايه حبه بقى صور بقى من بريطانيا وحركات وشقلبات واللي هي اليوميات بتاعتي، تابعني على حسابي على الانستجرام فتعجبك يعني الصور والستوريز اللي بنشرها. يلا سلام عليكم واشوفكم في الفيديو الجاي.